السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. ب6 كانون انولدت ودمي فاير حار، 105 عمر بفخر احكي بصوت. انا الجيش العراقي الباسل المغوار، الما حاربنا حظ عنده ترى ومبخوت. كالروفر ابد ما عدنا احنا بيوم، لو ناخذ نصر لو نرجع بتابوت. نفوت على العدو من الباب والشباك، نضغط على زنادي حصد ملك الموت. افعال فخر محفورة بالاذهان، وبكل صفحة بالتاريخ اظل منحوت. جيش منظم ومستعرض بكانون، جيش منظم ومستعرض بكانون، ولغز نبقى احنا دوم وما حد يفسره. خلينا باهلنا الفرح يقرا اشكال، وخلينا بعدونا 100,000 حسرة. امس جانا العدو هاجمنا نص الليل، وسويناها عليهم ليلة القشرة. عيشوا بخير يا اهلي وابد لا تخافون، على حدود الفخر ابطالي منتشرة. كنا الاول على المدرسة، وهاليوم ناخذ بالمعارك 10 من 10. عنداني 3 اعياد، عنداني 3 اعياد، واللي يسأل شلون بذي الحجة وبشوال وب6 كانون. وب6.